السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده باذن الله. كنشكركم على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات اللي سبقوا، كنشكركم على التعليق الزوينه ديالكم اللي كتعطيني طاقه باش نعطي اكثر فاكثر. شكرا جزيلا. اليوم ان شاء الله نشارك معكم هاد التحليه اللي كتجي رائعه. كيف كتشوفوا معايا هنا عندي هاد الكيك اللي حضرته ما تكالش واحتفظت به في الثلاجه حتى حكيته في الحكاكه رقيقه ديال الخضره اللي عويناتها كبار، وان شاء الله غنضيفها في هذا المول هذا ديال القراصه. كيف كتشوفوا معايا بالنسبه لي ما ضفت الكيك حتى شي حاجه، خليته كيف ما هو. اكتفيت بهذيك الحلاوه اللي كاينه فيه. بالنسبه اللي ما عندوش مشكل يعني بانها تكون الحلاوه كيف تنقولوا زايده شويه ولا هي هذيك، يضيف 2 المعالق ديال الكونفيتور باش تجي متماسكه اكثر. فقط يعني هاد الكونفيتور هذا تنديرو غير باش كتجي متماسكه اكثر في هاد المول هذا. تنقادها بهذا الشكل هذا في المول، يعني تنحاول نبسطها مزيان وتنقاد ليها الوجه وكنضغط عليها باش كتماسك ليا اكثر هاد الطبقه الاولى. حنا تنسقيها بالحليب اللي كندفيه، تنسقيها به وتنخليها على جنب. بالنسبه لا درتو الكونفيتير ما تسقيوها ما حتى شي حاجه، كتخليوها كافيه هكاك. الكونفيتير اللي درتو فقط غير كتبسطوه وتخليوه في المول. هنا كيف كتشوفوا معايا عندي 4 المعالق ديال الدقيق وعندي 2 المعالق ديال النشا، تنغربلهم. وعندي اطروط الحليب هو اللي ضفته في الاول في الكاسرون، والحليب اللي ضفت ديال البقر كتجي لذيذه به اكثر. ودرت معلقه ديال الفاني. هنا درت يعني تقريبا كاس، نص كاس، يعني فايت غير شويه ديال السنيده. اللي بغى يدير كاس لاروب هكا مقاد ولا يدير كاس على حسب الذوق السكر. المهم هاد القياس اللي درت جات هي هذيك، جات زوينه يعني في المذاق جات رائعه. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد التحليه هادي تجي غزاله صراحه. هنا كيف كتشوفوا معي من بعد ما درتو فوق النار حتى تماسكت لي الكريمه وكتجي خاطره بهذا الشكل هذا، تنضيف لها معلقه ديال الزبده من الاصل الحيواني باش كتزيد تعطيها الدفء، يعني لذة كتجي لذيذه اكثر. تنحركوها حتى كتنسجم لينا مع الكريمه. بالنسبه اللي بغى يدير هاد التحليه هذه بالجينواز اللي درت من قبل ويقطعها بالسيركل كذلك حتى هي غتجي رائعه. بالنسبه اللي ما تياكلوش البيض لو بغاو يديروها تجي رائعه، قطعوها بالسيركل اللي عندهم ويضيفوها هي الطبقه الاولى. هنا كيف كتشوفوا معايا غنفرغ هاد الكريمه هذه اللي حصلنا وهي مازال سخونه فوق من الكيك، تنقادو ليها الوجه ديالها وتنضيف ليها السلوفان. السلوفان ضروري يكون يعني فوق الوجه يمس الكريمه باش ما ديرش لنا طبقه الفوق. هنايا في الكاسرونه ما بانش لي في البدايه عندي كاس ديال الماء ودرت 2 كيسان ديال عصير البرتقال اللي تيكون مصفي، وضفت له 3 ديال المعالق ديال الدقيق ديال النشا و3 المعالق كبار ديال السكر سنيده. هادو هما المقادير لان انايا لقطات مع التليفون ما فهمتش والو. المهم مشاو لي، ولكن هادو هما المقادير مضبوطين. من بعد ما كتبرد لينا هاد الكريمه الاولى اللي ضفناها ديال الحليب عاد باش تنوجدوا هذه ديال البرتقال صافي تنضيفوها من الفوق وتنقادوا ليها الوجه ديالها وتنغطيوها كذلك بالسلوفان وتنخليوها حتى كتبقى 4 سوايع الماكسيموم 4 سوايع. وإلا عندنا الوقت نخليوها يعني نديروها في الليل ونخليوها حتى الغد ولا في الصباح حتى العشيه. المهم قد ما بقات قد ما بردت قد ما كتجي غزاله. هنايا خديت غير الشوكولا ودرت له هذا الموس هذا ديال الخضره وتنقشرو من الجنب هكا باش عطاني هذا الشكل هذا، يعني تزيين اللي هو بسيط جدا. صافي هنا راه قطعتها كذلك ما بانش لي في التصوير، المهم راه قطعتها هكايا بالموس
جات رائعه، جات لذيذه بواحد الشكل كبير. كيف كتشوفوا معايا هنايا تتفرست الكيك واحد شويه، ولكن جات متماسكه. يعني كيف قلت لكم، اللي بغى يدير الكونفيتير باش تجي الطبقه ديال الكيك متماسكه يضيفها، اللي بغى يضيف كيك او جينواز ويقطعها بسيركل